السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في درس جديد من دروس مادة اللغة الفرنسية المستوى أولى إعدادي لغة دو فرانس. إذا إن شاء الله غادي نكملو الحصة فين وصلنا ديك المرة. وصلنا في الصفحة 12. Outils, langue et communication. Objectif الأهداف. Reconnaître et employer des indicateurs de temps. Indiquer avec précision un point de temps. Indiquer un point de temps. غادي نحددو واحد الزمن، النقطة ديال الزمن. La scène se passe en Bretagne, mercredi 6 janvier 2016. Il est 22h30. La compagnie bretonne est plongée dans la nuit. Il pleut. Un automobiliste se hâte de rentrer chez lui. يعني قالك الحكاية كانت وقعت في بريطانيا في نهار الأربعاء 6 يناير 2016 مع العشرة ونص ديال الليل. يعني لا كومبانيا البادية ديال بريطانيا بلونجون كانت مخطوصة بالظلام، يعني كلها مظلمة. اي بلو الشتا كطيح. ان اوتوموبيليست ساعات دو رونتري شي لوي. واحد سائق سيارة كان بغا يرجع لدارو. Soudain, dans la lumière des phares, apparaît un petit cycliste en pyjama et en temps. Jean-François Pénaud ne croit pas ses yeux. يعني فجأة في هذاك الضو ديال الفار، يعني الضو ديال اللي مجد ديال الفار، اباري ان بيتي ظهر واحد الدري صغير كيسوق واحد البيكالا لابس واحد البيجاما اي اون طون. جون فرانسوا بينو نو كخوا با سيز يو. ما ظنش، يعني ما توقع داكشي شافت عينيه. هذا اللي كيسوق. Le vélo est dépourvu de lumière de la route est dangereuse. Elle s'arrête. ويوقف. Stop la bicyclette fait monter l'enfant trempé étranger dans sa voiture. ويوقف ويطلع الدري اللي كان في البيكال اللي طاح اللي ضربو طلعو الطوموبيل. Et appelle les gendarmes qui à leur tour réveillent le maire de la commune. هو يصوني على الجدارمية اللي هما براسهم الضو ديالهم صوناو على هداك لو مير دو لا كومون، يعني البحر ديال الحضارة. Une demi-heure plus tard, à la mairie, l'enfant raconte son histoire. Il dit s'appeler Kevin et avoir 5 ans. Dans la soirée, son père, un agriculteur de la région. Une demi-heure plus tard, هذاك الدري بدا كيعاود القصة ديالو ويقول بان سميتو كيفان افوار 5 عنده 5 سنين. دون لا سواري في المساء سون بير ان agriculteur de la région، يعني فلاح ولا حصاد تقريبا يعني ديال المنطقة. سيتي فوندري انكونسيون دون لا كويزين. بحال ما جاتو ازمه ولا ازمه، يعني داكشي اللي وقع لولدو حيت ولدو دار اكسيدون. Alors, elle a décidé de partir à bicyclette chercher sa maman qui travaille de nuit dans une usine située à 10 km de la fin. ومشى با قرر باش يمشي با بالبيكالا للوزين اللي قريب ليهم، كيبعد 10 كيلومتر على الفيرما باش يمشي يعاود هادشي لمو، يعني لموت الدري. غراس aux indicateurs de l'enfant، بفضل المؤشرات ديال الدري. l'ambulance des pompiers va chercher le papa de Kevin. يعني دوك لومبيلونس دي بومبي، يعني رجال الاطفاء ولا الاسعافات مشاو تيقلبوا على الاب ديال كيباع. امينوي الي طا لوبيتال في 12 الليل راه كاين في السبيطار، الي صوبي تنقل. 8 jours plus tard 8 من بعد elle est de retour à la maison et se remet lentement de sa crise cardiaque. ومن بعد 8 ايام رجع للدار وشويه بشويه بدات كتمشي هذيك الازمه، ديك السكته قلبيه، داكشي اللي وقع لولد. دونك كانوا كيف كتشوفوا الفيديبير كيعاودوا النص شي حاجه ما بايناش ما واضحاش، ولكن انا شرحت لكم النص. هذا هو الفيديبير، ما كيعاودوش كلشي، يعني شي حاجه كتعاود شي حاجه بحال كينقزوها، فهمتوني؟ مش بحال الكونت داك الشيء. بندوزو جو كومبرون. دابا فهمت السؤال. جو كومبرون. Quelle est la source de ce texte? De quel genre d'écrit s'agit-il? Quelle est la source de ce texte؟ شنو هو المصدر ولا المنبع ديال هذا النص؟ واش من نوع؟ دو كيل جونغ s'agit-il؟ اش من نوع ديال هذا التكست هذا؟ أجوبة. La source de ce texte est l'article de Jane Austen paru dans Ouest France. دونك انا قال لك يعني المصدر ديال هذا النص هو الارتيكل، العنوان ديال جين اوتان باري دون اويست ليبان اللي ظهر في اويست فرانس. و اساجي دو كل اش من النص كيهضر لي اساجي دان في ديبير. هنا حيت كنهضروا على الفيديبير وديجا شرحت لكم الفيديو الاول شنو كيعني الفيديبير. اساجي دان في ديبير. دوزيامون لا دات. دوزيامون السؤال الثاني شنو قال؟ Quelle précision apportent les expressions écrites en gras؟ هادوك العناوين الكبارين بالكحل. هذا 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 اشنو كيعنيو؟ المكتوبين اون غار كيعنيو
كاينيو la date et l'heure du fait divers et sur le déroulement chronologique de l'histoire. كاينيو ان التاريخ والسوايع ديال في ديفير et sur le déroulement وهداك l'ordre chronologique بحال الترتيب ديال الوقت. يعني الصباح شنو وقع، العشية، بالليل، غد الليل بعدو، يعني كيسمى لو ديرولمون chronologique. يعني هذيك المدة الزمنية اللي غادا بالترتيب ديال الوقت. هادوك ملي كيعنيو هاديك لي دات يعني الوقت، حنا كنهضرو على لو طون هو الزمن. دونك لا دات اي لور دو في ديفير et sur le déroulement chronologique de l'histoire. نمشيو وقال لك السؤال الثالث. trace dans ton cahier un axe représentant le temps et place les dates et les horaires cités. place نكملو. قال لك trace dans ton cahier un axe représentant le temps et place les dates et les horaires cités. يعني ترسم في الدفتر ديالك واحد المحور اللي كيمثل الزمان اي بلاس لي دات وتقاد التواقيت الاوقات على حسب كل حاجه بالترتيب. يعني هنا كنهضروا حنا بالنسبه للنص ياك. بالنسبه للنص قال لك ميركودي 6 جونفي نهار الاربعاء 6 جونفي شنو وقع؟ افوندغمون دو بير. يعني الاب جاتو واحد بحال تنقول مثلا الازمه ولا سكته قلبيه ولا بحال هكا على داكشي اللي وقع الابن ديالو. يعني كان في المطبخ وجات واحد النوبه قلبيه ولا ازمه ولا شي حاجه بحال هكا. يعني الندب افوندغمون هو الندب ديال الاب. 22h30 مع 10:30 اشنو وقع؟ بريز اون شارج دو كيفين. بريز اون شارج دو كيفين. 23h مع 11 شنو وقع؟ غيسي دو كيفين. 11 بدا كيعاود كيفين اشنو وقع شنو. ا minuit 12 الليل hospitalisation du père. الاب كان في السبيطار. 8 جوغ بلو طار 8 ايام وغوتور دو بير رجوع الاب. هادشي اللي كاين في هاد القصه هادي. فاش نقولكم لوغد كرونولوجيك تشوفوا كلها تبداو من التكست الاول، يعني من الاول، وتشوفوا التاريخ الاول شنو كان فيه، الثاني، الثالث، نتوما غاديين دقه دقه دقه. جو مونطرين اتدرب. Relie les actes de parole aux situations de communication qui leur correspondent. أصل كل لي زاكت دو بارول هما هادو مع سيتياسيون وضعيات. هنا هادو أساسا خصكم تقراهم تفهموهم. دوما نو زورون ان دوفوار سيغ طاب. قالك غدا غادي يكون عندنا واحد التمرين في الطاولة. Chers téléspectateurs, nous diffuserons ce film le jeudi 3 août à 22h30. أعزائي المشاهدين غادي ندير واحد الفيلم مع نهار الخميس مع 3 غش مع ديك العشرة ونص. Je t'ai envoyé un email la semaine dernière, très exactement le vendredi 18 novembre. وصلت لك واحد رسالة لا سيمين ديرنيير ديك السيمانة تري اكزاكتومون كتحدد بالضبط لا دات تاريخ لو فوندردي 18 نوفمبر نهار الجمعة 18 نوفمبر. مون انيفرسير اورا ليو لو سامدي 24 افريل. عيد الميلاد ديالي كان نهار السبت 24 ابريل. هنا الوضعيه سيتياسيون. حالا انفورم سي زامي او جور دو سون انيفرسير. اللي ما فهمتوش بحال هادو كتشوفوا هي الكلمه اللي معاود نهايه انيفرسير. دونك 4 حالا كتعلم صحابها وصحاباتها على النهار ديال العيد الميلاد ديال الانيفرسير. ان جون غارسون رابيل ا سون كوبا لا دات او اي انفوي ميساج. واحد الشاب كيذكر صاحبو بلا دات اللي صافت ليه ميساج الكترونيك، يعني ميساج الكتروني. هاي فين كاينه. هاي je t'ai envoyé un email la semaine dernière. Un professeur prévient ses élèves qu'une évaluation aura lieu au cours suivant. واحد الاستاذ كيذكر للتلاميذ ديالو بانهم عندهم واحد ايفالياسيون امتحان غادي يكون في هاد الدرس هذا اللي جاي. Une présentatrice مقدمة annonce la date et l'heure de projection d'un film téléspectateur. المقدمة كتعلن في التاريخ وفي الساعة بين هذا تقدم واحد الفيلم للمشاهدين. هذه الأجوبة. هاهم الأجوبة: 1 سي، 2 دي، 3 بي، 4 ا. رشحت لكم كلشي. دو سؤال تاني تقول لك réponds aux questions suivantes en employant des indications de temps. نجاوبوا على هاد الأسئلة هادو باستعمال مؤشر الزمن. يعني هنا كنهضروا على لو طون. بريسيز لو جور نحددو بالضبط النهار، لو موا الشهر، اي او لاني العام. كون اتوني امتى تزاديتي. انا هنا غادي نهضر على راسي ولكن نتوما كل واحد يهضر على راسي. بحال دابا درت انا جو سوي ني لو 4 6 1991. يعني انا تزاديت في 4 6 1991. ماشي هنا كل واحد يدير امتى تزاد. هنا كدير النهار والشهر والعام. هنا قال لك السؤال الاخر
Quand tes parents se sont-ils mariés إمتى تزوجوا والديك quand tes parents se sont-ils mariés دير mes parents se sont mariés le بحال انا ولا تقدروا انا كتقدروا كاع مكنتش تعطيو شي حاجه صغيره تقدروا ماشي مشكل mes parents mes parents se sont mariés يعني انا والدي تزوجوا في 31 12 1990 ماشي بالضروري كل عمر صحيح يعني تقدر تقدر ولا تقدر تسول انت كل باك ماشي مشكل انا كيوريوك كيفاش دير لا دات يعني التاريخ ماشي بالضروره الاجوبه يكونوا صحاح quand as-tu rencontré ton meilleur ami امتى تلاقيتي باعز صديق عندك انا درت j'ai rencontré mon meilleur ami l'année dernière تلاقيت بيه داك العام انت دير داك الشهر هاد السيمانه شنو انت متى تلاقيت باعز صديق عندك صافي نجيو هنا نديرو complete les phrases suivantes par une indication temporelle نكملو الجمل باستعمال مؤشر الزمان le premier train part à اول قطار انطلق معايش نسوغتيغون خرجنا لا طومبيت رافاجي لاكوت يعني عاصفة امتلأت لاكوت المكان هنا كتزيدو مؤشر الزمان يعني انا درت لو بروميي تران باغ ا 18 دو سوار انت تقدر دير الصباح العشية اللي بغيتي انا درت لو بروميي تران باغ ا 18 دو سوار nous sortirons à 16 heures hier soir la tempête a ravagé la côte hier soir la tempête a ravagé la côte انت هنا حر كدير الدات اللي بغيتي كدير لا دات اللي بغيتي اوكي صافي شي كاين هنا هنا قال لك je développe fais des phrases dans lesquelles tu indiques un point dans le temps يعني انت تعطيني جمل تستعمل فيهم مؤشر الزمان ولا الزمن انت تعطيني انت جمل عندك جمل من عندي وكاين بزاف ديال الجمل تقدر تدخل فيهم مثلا الصباح المساء الليل على حسب انا درت هنا chaque matin je me lève tard يعني كل صباح كنفيق معطل كذب على الله ما نكذبوش صراحة راحة chaque matin je me lève tard à 18h30 du soir ستون ديال العشية جو بارل افيك فاطمة زهرا ايكيدو يعني فاطمة زهرا ايكيدو هي واحد الصديقة عندي هنا قال لك شنو كدير انت مثلا انا درت انا 6:30 كنهضر مع الصديق عندي كل عشية فهمتوني هنا نتوما كتختاروا شي حاجة انا ما كان صافي دابا انا ندوزو الصفحة هذه صفحة 12 ندوزو الصفحة 13 صفحة 13 غادي نقراو النص écouter et s'exprimer objectif jouer un personnage du fait divers هنا تلعب الادوار ديال الفي ديفير raconter un fait divers jeu de rôle autour de fait divers 11 élèves du collège Sévigny à Paris dans le 5e arrondissement et la professeure de chimie ont été brûlés au visage hier par des projections d'acide sulfurique يعني قال لك 11 تلاميذ من واحد الكوليج سيفيني كاين في فرنسا في الدائره الخامسه الاستاذ ديالهم ديال الشيمي تحرقوا في الوجه هي بعد دي بروجيكسيون داسيد سيلفيك البارح تحرقوا بهذوك بروجيكسيون التجارب كيديروا في الشيمي التجارب ديال المقاطع وشي حوايج بحال هكا يعني هذوك التجارب وقع واحد بحال شحال دار واحد التجربه ديال لاسيد سيلفيريك وتحرقوا في وجههم lors d'une expression de classe في تجربه القسم tous ces enfants âgés de 14 ans environ élèves de 3e ont été hospitalisés dans les établissements du secteur يعني كاع دوك الدراري كان عمرهم 14 عام وواحد كان عمره 13 عام داو للسبيطار de même que leur professeur ونفس الأستاذ la direction du collège a précisé qu'aucun des blessés n'était sérieusement atteint الإدارة ديال داك الكوليج الإعدادية حدات بأنهم ما كانوش شي جروح خطيرة يعني تحرقوا عادي هنا lis l'article le journal ci-dessous et relève dans le tableau le 4 colonnes نقرا الارتيكل العنوان ديال هذا الجورنال هذا ديال الجريده مزيان ونجاوبو من خلال الطابلو لي بيرسوناج الشخصيات لو ليو المكان لو طون الزمان اي لي كونسيكونس الاسباب انا شرحت لكم النص وانتم غادي تخرجوا اول جواب بيرسوناج الشخصيات كاين 11 اليف 11 دري لو بروفيسور اي لا ديريكسيون كاين الاستاذ وكاين الاداره ندويو ثاني قال لك ليو المكان امتى وقع شي وقع في كوليج سيفيني اباري يعني اعداد ديال سيفيني كاينه في فرنسا طون الزمان ايير 25 سبتمبر 1990 هذاك الطون الزمان ملي جبناه هنا النص علاش كيهضر على تاريخ 26 سبتمبر 1990 حنا بغينا نعاودو البارح دونك غنقصو نهار داكشي جيت لهنا ودرت
درت إياغ البارح 25 سبتمبر 1990 يعني 1990. Conséquence l'ASPEP élèves et professeurs hospitalisés à cause des projections d'acide. يعني الأسباب أن التلاميذ والأستاذ تحرقوا بواحد التجربة كانت ديال الشيمي اللي فيها لاسيد وشي حاجة بحال هاك، دونك داكشي باش كيصيب المواد ديال الشيمي. صافي. هنا نعطيكم واحد ليكزومبل صغير كيفاش ديروا فيه ديفير على ديالوج. جو دي زيليف ان بوتي ديالوج صغير. لي زيليف بليسي يعني الدراري مجروحين. elles prennent le visage avec les deux mains faisant semblant qu'elles sont mal au visage. يعني التلاميذ المجروحين شدوا في وجوههم بجيتين على اساس انهم كيضروا وجوههم ولا شي حاجه بحال هكا. لي تيموان مشهود دو زيليف كانوا شاهدين بان دو زيليف جوج من الدراري courent vers les élèves blessés. جوج من الدراري مشاو كيجيو عند الدراري اللي مجروحين. essaye de les soigner au visage où se trouve l'ambulance. مشاو كيحاولوا انهم يعالجوهم من وجوههم ولا يقلبوا على الامبولانس سيارات الاسعاف. لو ديريكتور دو كوليج المدير ديال الاعداديه ايطوني كان مبهور. الكور عاكوش يعدور بقى تيجري عليه من بحال التاير بحال حاير ما عرف ما يدير. Elle prend le téléphone, خاتيفون, elle appelle les ambulanciers et les policiers. التليفون ويصون على أصحاب الأمبولانس الإسعافات والبوليس. Les ambulanciers الإسعافات et transportent les élèves blessés vers les établissements du secteur. حولوا التلاميذ اللي كانوا مجروحين للمؤسسة، يعني بحال يعني براو وجابوهم من المؤسسة من السبيطار المؤسسة تبغى يقصدوا تقريبا. Les élèves blessés التلاميذ المجروحين rentrent en classe l'air souriant afin de mettre que leurs blessures n'étaient pas graves. الدراري المجروحين rentrent en classe عادوا رجعوا للقسم l'air souriant بواحد الوجه مبتسم afin de mettre que leurs blessures n'étaient pas graves. من بعد ما لقاو بين الجروح ماشي خطيرة رجعوا للقسم وهما فرحانين. بعدا واحد بيتي ديالوج اللي كيهضر. دابا ندوزو للتمرين الاخر. التمرين الاخر بلاش نقادو النص. قالك un gendarme poursuit arrête un automobiliste qui prit la fuite après avoir heurté un passant. واحد جدارمي وقف واحد سائق سيارة اللي ضرب شي واحد وهرب. avec tes camarades مع صحابك jouer les rôles du gendarme تلعب الادوار ديال الجدارمي وديال لوطوموبيليست اي تيموان وسائق السيارة وديال الشهود. دونك انت غادي تصيب واحد ديالوج صغيور غتدخل فيه لوطوموبيليست يعني سائق السيارة ولي تيموان الشهود والجندارم. صافي انا ديجا موجد لكم مع الديالوج تقدروا تحفظوا ولا تصيبوا واحد بحالو ماشي مشكل. Le gendarme bonjour veuillez me présenter votre permis de conduire et d'assurance s'il vous plaît. الجدارمي قال لي بونجور واش تقدر تقدم لي البيرمي ديالك ديال السياقه ولا سيرونس عافاك. ويقول لي طومبيس وي بيان سور نعم بكل تاكيد. Le gendarme vous savez pourquoi vous êtes arrêté. قال لي الجندارم واش عرفتي علاش وقفناك. ويقول لي طومبيس نو با دي تو. قال لي طومبيس لا ماعرفش. ويقول لي الجندارم vous avez heurté un passant hier soir. قال لي البارح ضربتي شي واحد. ويقول لي طومبيس موا نو انا اللي بغا ينكر هنا سائق السياره بغا ينكر. وما يجيو الشهود لي تيموان البركاكه حنا من البركاكه ديال المغرب صحاب الحسنات موجودين. هما يقولوا التيموان ابسوليمون سي لوي يعني قطعا هو nous avons vu cette voiture conduite par ce monsieur qui a pris la fuite. قالوا شفنا هاد السيد كان سايق طومبيله وهرب. لو جندارم قال inutile de contester vous êtes sanctionné de points sur votre permis. قال لي انت مازال زايد بالنكير دونك غادي توقف من البيرمي ديالك. نورمالمون الا كنتي كتسوق ضرب شي واحد كيتحيد لك البيرمي كيتنقصوك النقاط كيتحيد لك البيرمي. اوتوموبيليست سائق سياره مي جو ني فريمون با فير. قال لي ولكن انا ما درتهاش ما كنتش منتبه. لو جندارمي قال لي vous ne pouvez pas circuler. قال لي ما كتعرفش تسوق descendez de la voiture. على نزل من الطوموبيل. لي تيموان الشهود heureusement la victime est sauvée. هما ينقذوا لك البركاكه يعني حنا يعني تنقولوا البركاكه بالطاح والشهود هما يقولوا لحسن الحظ ان لا فيكتيم الضحيه تنقذات est sauvée. هنا سايت معكم صفحه 12 و 13 وتسالت الحصه ديال اليوم. والقاكم في حلقه جديده ان شاء الله ونكملوا الصفاحي الاخرين.